نحط شبابيك؟ هل أنا همسك المبنى ده وأقعد في كل دور أقعد أفتح شبابيك ولا في طريقة تانية؟ في طريقة لطيفة جدا. هاجي على القايمة رقم 0 وهقول له إيه؟ في حاجة اسمها glazing based on ratio. أنا هعمل إيه؟ أنا من الأول كده هروح أمسك الكود بتاعي واشوف. احنا عندنا في مصر الكود المصري لاداء الطاقه في المباني. اكيد في السعوديه وفي العراق في اكواد خاصه بالمباني الخضراء او المباني البيئيه. فالمفروض الكود بتاعنا بيقول ايه؟ ان مثلا لو انت بتشتغل في مدينه القاهره فنسبه الفتحات في الواجهه الشماليه مثلا هتبقى 50% من مساحه الواجهه. نسبه الفتحات في الواجهه الغربيه مثلا 30% من مساحه الواجهه. نسبه الفتحات في الواجهه الجنوبيه 20% من مساحه الواجهه. المفروض ان النسبه دي لو انا راعيتها يبقى انا كده بصمم مبنى بيئي او متناسب مع المناخ اللي انا بصمم فيه المبنى او هبني فيه المبنى بعد كده. فانا اللي انا بعمله دلوقتي ايه؟ ان انا هحط شباك في كل اتجاه، والشباك ده هحطه بالنسبه اللي موجوده في الاكواد. لو الاكواد بتاعتكم فيها نفس الاوبشن ده هيبقى كويس جدا. لو ما فيهاش نفس الاوبشن فانا هريليت لايه بقى؟ للحاجات اللي احنا عملناها في الليدي باج. دلوقتي احنا لما جينا درسنا مدينه حلوان طلعت ان في الواجهه الغربيه والواجهه الجنوبيه عليها اقصى اشعاع شمسي في الصيف مثلا. فمش معقول ان انا هاجي في الواجهه الجنوبيه والواجهه الغربيه واقوم فاتحه فتحات كبيره. لا، هخليها مثلا 20% 30%. وبعدين بعد لما اجي اخلص بقى السيميوليشن بتاعي اعمل رن واشوف هل في مشكله جايه لي من الشبابيك ولا لا. لو في مشكله جايه لي من الشبابيك اروح اغيرها اصغرها مثلا. ممكن مثلا الواجهه الشماليه ما كانش عليها اشعاع شمسي كبير فممكن افتح بقى الواجهه الشماليه شباك براحتي بقى 50% 60% زي ما انا عايز. الواجهه الشرقيه ممكن مثلا اخليه متوسط 40% مثلا. فهقوم جايبه الهاني بي جليزنج بيزد اون ريشيو وهخلي بقى نسبه الشباك في كل التوجيه بنسبه مختلفه عن التوجيه الايه التاني. بتطلب مني ايه؟ بتطلب مني الاتش بي اوبجكت. خلاص ده كده بقى اتش بي زون. فهو ده الاتش بي اوبجكت اللي انا هوصله ببعض. تاني معلومه مهمه اسمها الجليزنج ريشيو. عايزه تفتحي شباك في كل اتجاه بنسبه قد ايه؟ لو كل الاتجاهات او كل الواجهات هحط فيها شباك بنسبه واحده فاقوم مدخله سلايدر ب 50% او 30%. يبقى هو كده هيفتح لي شبابيك على كل الواجهات بنسبته 50% من مساحه الواجهه. بس انا مش عايزه كده. انا عايزه كل توجيه يبقى او كل واجهه فيها نسبه شباك مختلفه عن الواجهه الثانيه. فاروح على القائمه رقم 0 برضو واجيب حاجه من تحت كده اسمها glazing parameter list. glazing parameters list دي كومبوننت صغننه كده جميله بتقول لي النورث والويست والساوث والايست. الاتجاهات الاربعه يعني دول اتجاهات كل واجهه عندي. فهاجي على الواجهه الشماليه اقول له خليها لي 50%. 50% دي يعني 0.5. الواجهه الشرقيه والجنوبيه خليهم لي مثلا 25% 0.25. الغربيه والجنوبيه. الواجهه الشرقيه مثلا خليها 30%. واخد البارامتر ليست دي بعد ما دخلت السلايدرز اللي بتعبر لي عن نسب الفتحات من الواجهه واقوم موصلاها بكلمه جليزنج ريشيو دي. بعد كده بجيب توجل تحت خالص واوصله برانت واقول له ترو. طيب في سؤالين بيتسالوا كتير هنا. لو انا عندي الواجهه ما فيهاش اتجاه شمال صريح واتجاه جنوب صريح، يعني في واجهه شماليه شرقيه واجهه شماليه غربيه، فهنا لو انا دخلت الريشيو بتاعه الشمال فكل الواجهات اللي في اتجاه الشمال هيتحط عليها الريشيو دي، يعني لناحيه الشمال. فهو هينسب بقى. هعمل اندر فيو للي فات واشوف الايه الخطوه اللي انا فيها اتنفذت ولا لا. هلاقيه هنا مقسم لي كل اتجاه بايه؟ بالفتحات اللي عليه.
to be honest يعني المفروض ان هو يطلع لنا شباك واحد بس في كل اتجاه، وانا لو عايزه اقسمه هقسمه، بس انا عندي النسخه دي جايه معايا بالعكس. الديفولت ان هو يبقى شباك واحد، مش شبابيك كتير كده، وانا لما بعوز اقسمهم بقسمهم وهقول لكم ازاي نقسمهم. طيب ازاي انا بقى اقسمه؟ هجيب توجل وبقول له ترو، خليها ترو عشان يقسم لي الايه الشبابيك. تمام. المفروض ان الديفولت عندكم يكون كده، يكون شكله عامل كده. انا لما اخليها ترو هيتقسم بالشكل اللي ايه اللي كان في الاول ده. طيب المسافات البينيه ما بين كل شباك والشباك اللي هي البريك ديستانس، هي الديفولت بتاعها 2 متر. فرضا انا عايزه المسافه ما بين كل شباك وشباك 3 متر مثلا، فاقول له 3 وصلها في بريك اب ديستانس. استنى عليه شويه. كده لاحظنا ان ايه المسافات بعدت شويه وشكل الشباك اتغير، لانه بيقسط لي المساحه اللي انا قلت له ال 50% دول من مساحه الواجهه، بيقسطها لي على عدد شباك بمقاسات معينه. طيب انا عايزه بقى بقيه الشباك على مزاجي انا مش على مزاجه هو، فهقول له الويندو هايت ارتفاع الشباك انه يكون مثلا 3 متر، وهنا الديفولت بتاعه 2 متر برضه، انا عايزه ارتفاع الشباك 3 متر. ارتفاع الجلسه بتاعت الشباك، ارتفاع جلسه الشباك انا عايزاها متر مثلا. شوف هنا الديفولت بتاعه كام. الديفولت بتاعه 80 سنتي، انا عايزاها متر مثلا. بس انا كده عملت الشباك زي ما انا عايزه. طبعا شكل الشباك مختلف علشان نسبه الفتحات في كل توجيه مختلف. طب اخر حاجه بقى هنا، واحنا بنطبق في حاجه اسمها سبليت جليزنج فيرتيكال ديستانس. يعني انا دلوقتي عايزه اقسم الشباك ده بالطول، بدل ما هو يبقى شباك واحد كده يبقى شباكين بس بالطول بقى. فهقول له انه ايه يقسمها لي، بس هديله المسافه على طول، مثلا 2 متر، يقسمه لي 2 وما بين كل واحده وواحده 2 متر. لو دخلت الرقم على طول هيقسمه لي ويبعدهم لي عن بعض ب 2 متر. ده بقى جاهز ان انا ادخله في الخطوه اللي بعد